حياكم الله اعزائنا المتابعين. هاي الكاديلاك 22 بيها الباب فافون الومنيوم مضروب مثل ما تلاحظون، شخط مو سهل حتى رايح من الصبغ. فان شاء الله راح نعدل لكم اياه وتشوفوه مع ما نصدق. طبعا هو طويل يعني تقريبا هذا كله مشكور. نرجع لكم بعد ما نخلص. السلام عليكم، رجعنا لكم بعد ما خلصنا هذه الباب مال كاديلاك ال 21، 22 حبيبي. 22. الكل يعرف هذا فافون الومنيوم ما بي ترويج، هذه فقط لانه شفه ثلاث طبقات الطين، وهذا رجع 100% الحمد لله. يعني ما يعرف لا بجهاز ولا بدون جهاز انه في اثر دق او تشويه. السلام عليكم. معكم محمود بي دي ار.